السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. تحية طيبة لكل محبي ومتابعي القناة. محدثكم عبد الولي العامري، باحث في علوم الصحة العامة والوبائيات. إن شاء الله تعالى في هذا الفيديو سوف نستعرض كل الطرق الممكنة لمكافحة ومقاومة السعال، وأيضا من خلال ذلك سوف نتطرق إلى مشكلة مهمة من مشاكل الصحة العامة، وهذه المشكلة هي مرض الشاهوق أو مرض السعال الديكي، الذي لم يعد مقصورا على مرحلة الطفولة، وإنما أصبح الآن يهدد جميع الأعمار وخصوصا ضعيفي المناعة. فإلى البداية، بسم الله الرحمن الرحيم. كاف تعني سعال، ووبينج تعني نعيق وصياح، والبرتيوسس تعني شاهوق. فالووبينج كاف يعني السعال الديكي، والبرتيوسس تعني مرض الشاهوق. والسعال يوصف بأنه جاف دراي كاف إذا كان لا يوجد هناك بلغم مرافق للسعال، ويوصف بالبرودكتيف كاف أو بالسعال الرطب إذا كان يرافقه البلغم. ويتميز مرض السعال الديكي بنوبات سعال شديدة جدا إلى درجة القيء وتوقف النفس في بعض الأحيان. ومن مضاعفات السعال الديكي هي التهاب الرئتين والتشنجات وحتى الوفاة، وهذه طبعا شائعة جدا جدا لدى الأطفال أقل من 5 أشهر، وكذلك لكبار السن نتيجة ضعف المناعة. وهو مرض احتقاني خطير يصيب الجهاز التنفسي، وقد اكتسب اسمه من صوت شهقة المريض عند محاولته التنفس بصعوبة بعد نوبات السعال، ويبدو مشابها تماما لصياح الديك إذا لم يتم معالجة الحالة بسرعة. يحدث السعال الديكي في مختلف أرجاء العالم، ويصيب كلا الجنسين الذكور والإناث، ولكنه أكثر انتشارا بين الإناث. في عام 2012 حدثت في الولايات المتحدة الأمريكية حوالي 48277 حالة، وفي إنجلترا حدثت حالات من حالات السعال الديكي حوالي 1322 حالة في عام 2017. وفي عام 2018 في جميع أنحاء العالم وصل عدد حالات السعال الديكي إلى 24 مليون حالة، ووفاة حوالي 160,700 وفاة في السنة. وكانت أفريقيا هي أكثر المناطق احتضانا لمرض السعال الديكي. العامل المسبب الكوزيتيف ايجنت يسببه نوع من انواع البكتيريا تسمى البورديتيلا الشاهوقية، وهي بكتيريا هوائية سالبة الجرام، ايروبيك جرام نيجاتيف باسيلاي من عائلة البورديتيلا وجنس الشاهوق، اسمها بورديتيلا بيرتيوسيس. الريزيرفير العامل الخزن هو الإنسان، وينتقل المرض من الإنسان إلى الإنسان. أما الانكوبيشن بيريود، فترة الحضانة من أول ما تدخل البكتيريا إلى جسم الإنسان إلى أن تظهر عليه الأعراض، تتراوح من 6 إلى 20 يوما، وفي المتوسط 10 أيام. طريقة العدوى، تنتقل العدوى إما بطريقة مباشرة عن طريق الرذاذ المتطاير في الهواء من المريض عندما يسعل أو يعطس، ويكون بقربه شخص يتلقى هذه القطيرات ويصاب هو أيضا، أو بطريقة غير مباشرة عند استخدام أدوات المريض الملوثة بالبكتيريا. عوامل خطورة المرض، الناس أكثر عرضة لهذا المرض. الأطفال أقل من 6 أشهر هم أكثر عرضة للموت من هذا المرض. البالغين والكبار الذين يعانون من ضعف جهاز المناعة، كذلك الرضع أقل من 12 شهر الذين لم يتلقوا التحصين أو أنهم تلقوا التحصين ولكن لم يأخذوا الجرعات ال3 كاملة، والأشخاص الغير ملقحين هم أكثر عرضة أيضا، والنساء الحوامل أيضا عرضة للإصابة. ولذلك تعطى المرأة الحامل هذا اللقاح إذا كانت ملقحة، فإنها في الأشهر الأولى للطفل يكون لديه نوع من الباسيف اميونيتي، نوع من المناعة المكتسبة من الأم، تقيه بعض الأشهر من عمره حتى لا يصاب بهذا النوع، إلى أن يتلقى التحصين ضمن برنامج التحصين في بلده. العيش مع شخص مصاب بالسعال الديكي أيضا يمثل خطورة. مقدمي الرعاية الصحية عندما يحتكوا بالمرضى المصابين بالسعال الديكي فهم أيضا عرضة للإصابة بهذا المرض. أعراض المرض، المرحلة الأولى أنف مرتشحة واحتقان بالأنف واحمرار العين والحمى وسعال خفيف. في المرحلة الثانية تبدأ نوبات الكحة وتثير القيء وتؤدي إلى احمرار وازرقاق في الوجه، تسبب الإرهاق الشديد والسعال المتكرر العنيف الذي ينتهي بصوت الشهقة أثناء أخذ هواء الشهيق.
المرحلة الثالثة تبدأ بالمضاعفات، وهي أكثر شدة لدى الأطفال لأنها تسبب الموت لدى الأطفال نتيجة تكاثر البكتيريا في الحويصلات الهوائية، تؤدي إلى مرض النمونيا ذات الرئة وتباطؤ التنفس وتوقفه وفقدان الوزن والنوبات المرضية والانسفالوباثي تلف الدماغ والديث اللي هو الموت. التشخيص والعلاج إجراء فحوصات طبية للتأكد أو لتأكيد التشخيص السريري من بعد عمل أشعة الصدر بالأشعة السينية للصدر. يمكن اختبار كل مفرزات الأنف والحلق وللتأكد من وجود هذه العصيات البكتيرية، وكذلك فحص الأجسام المضادة في الدم والBCR. أما العلاج فهو باستخدام أحد المضادات الحيوية، إما الإزيثروميسين أو الأريثروميسين أو الكالاريثروميسين. البابوينج يعتبر بابوينج من الأعشاب التي تستخدم للتخلص من السعال، حيث أنه يساعد على توسيع الشعب الهوائية. وتناول مغلي البابوينج مرتين في اليوم يضاف إلى ملء كوب ماء مغلي ويترك لينقع 15 دقيقة، ثم يصفى ويشرب بواقع كوب بعد وجبة الغداء وكوب بعد وجبة العشاء. يمكن تحليته باستخدام العسل فقط. طبعا لا يعطى للأطفال أقل من سنة حتى لا يؤثر العسل عليهم أحيانا بصعوبة هضمه ويمكن يؤدي إلى الاختناق. الزعتر الثايم هو عبارة عن نبات عشبي أيضا له رائحة وعطرية مميزة، ويحتوي على 80% من الزيت الطيار، ويفيد جدا في علاج السعال. وملء ملعقة صغيرة من النبات على ملء كوب ماء مغلي ويترك لمدة 10 دقائق، ثم يشرب بواقع كوب بعد كل وجبة غذائية. الجدير بالذكر أن الغرغرة بالليمون أيضا 3 إلى 4 مرات يمكن أنها تخفف من حدة نوبات هذه السعال. أيضا نتيجة السعال وشدة نوبات السعال نلاحظ أن المريض يميل إلى الأمام ويكح بقوة ويسعل، مما يؤدي إلى وجود آلام في الظهر. لذلك يتم تدليك الظهر بزيت السمسم الدافئ حتى تخفف آلام الظهر لديه. حشيشة السعال هي عشبة تنقع هذه العشبة مع ملء كوب ماء بارد لمدة 12 ساعة، ثم يشرب هذا المنقوع كوب أو كوبين في اليوم. الثوم مع البرتقال مع العسل، يهرس الثوم فصين أو 3 من الثوم، ويؤخذ ماء الثوم ويضاف إليه برتقال أو ليمون وعسل النحل، ويؤخذ بمعدل مرتين في اليوم. كذلك البصل يهرس ويؤخذ عصير البصل أو يعصر بالخلاط ويضاف إليه عصير الليمون، والعسل يعطى مرتين في اليوم. الكركم يساعد في القضاء على البكتيريا والجراثيم لأن له قدرة على مقاومة الأمراض الفيروسية والبكتيريا، ويساعد في تهدئة نوبات السعال. ويستخدم من خلال نصف ملعقة من الكركم على كوب من الماء الدافئ وتحليته بالعسل وشربه مرتين في اليوم. الزنجبيل له فائدة كبيرة في مكافحة العدوى وتعزيز جهاز المناعة. يمزج ملعقة طعام من عصير الزنجبيل مع ملعقة من العسل الخام وتناوله مرتين في اليوم لمدة أسبوع. اللقاح عبارة عن 3 حقن، سواء كان من السسبنشن اوف كيلد بكتيريا والذي يرمز له بالرمز WB، أو من السيلولار بريبريشن والذي يرمز له بالرمز AB. يعطى هذا اللقاح للبرتيوسس للسعال الديكي with combination، يخلط مع لقاح الدفتيريا ولقاح التيتانس توكسويد كخليط ثلاثي يسمى DBT دفتيريا تيتانس بيرتيوسس، ويعطى على 3 جرعات. وفي العام الرابع من العمر إلى السادس يعطى أيضا جرعة تنشيطية بوستر دوز. الوقاية بأخذ لقاح السعال الديكي يمنع الأطفال المصابون من مخالطة الآخرين إلى أن يشفى الطفل تماما. المحافظة على نظافة المنزل من المهيجات التي تثير نوبات السعال مثل الدخان والأتربة والأبخرة وغيره. عزل المريض لمدة 5 أيام من بدء أخذه للمضاد الحيوي حتى يتشافى تماما، وعدم الاحتكاك بأغراضه الشخصية، والإكثار من شرب السوائل الدافئة، والتقليل من الوجبات أثناء نوبات السعال حتى لا يحدث قيء. ارتداء الكمامات عندما يحصل كونتاكت واحتكاك مع المرضى، وينصح ايضا باخذ المضادات الحيوية اذا كوقاية اذا حصل احتكاك مع مرضى السعال الديكي. الحرص على نظافة اليدين بغسلهما بالماء والصابون، وخصوصا اذا لمست الاغراض المنزلية او الاغراض الشخصية التي لامسها المريض. يفضل ايضا اخذ اللقاح عند السفر تجنبا لاي عدوى بكتيرية. ودمتم سالمين، وشكرا لكم كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.